حيث توفي في العاصمة اليمنية صنعاء الأديب اليمني البارز عبد العزيز المقالح عن عمر ناهز 85 عاما. يا ليل يا شمس يا حكايات العابرين، يا لحظة الوداع ولحظة العناق، يا طريق الخلود وغيمة الوجود، يا أنس الأغنيات الهادئة وبكور الخطوات الراجلة، يا نجمة الشرود الأولى في حصيلة الإنسان المنسي، يا منافي الأبجديات التائهة في زحمة البكاء، يا أغنية الأولين الراحلين، يا هجعة القادمين من شمسك الدافئة. الآن رحل صوتنا، تبددت حباله في مناجاة إنسان تربتك الأولى. رحل وبقيت الحروف عالقة على فمه قبل أن يقول كل شيء وبعد أن قال أشياء كثيرة. غادر متدثرا لحظة الرحيل الأخير، لم يذق عشاه منذ 7 أعوام، ولم تشرق وجنتاه منذ هرعت فاجعة الموت على شعبه وأرضه. كان ينطفئ كجليد في قمة الصخرة الصماء، وكان يشغل المكان، يشغل الزمان المنفلت من بين يديه. لم يكن ذلك المفقود في حيرة الوجع، ولم تكن عصاه النحيلة تقوده إلى سموه الأجمل. فقد ملأ الغبار جفنيه، وتهاطلت من عينيه الودودتين دمعتان، دمعة حارقة وأخرى لم يتعب نحيبها من الرجاء المفروش على ذاكرة الأرض، ذاكرته، ممشاه الذي عبده بسواعد روحه وطلوعه المأخوذ من سماء الله، وذلك البزوغ الذي لم يخفت إلا في ظلمة بلاده، في حرقة تسربت على صفحته البيضاء فاستحال كل شيء رمادا. تطاير الرماد غاضبا ومهتاجا، أغلقت في وجهه البهجة حانقة وباكية، وهو الذي ظل ينشدها عطفا على إنسان بلاده وصوت شعبه وتربة أرضه. يذهبون إلى البحر يفتنهم موجه، وتداعبهم في العشيات زرقة عينيه. شاعرها يجد البحر مضطربا تارة، هادئا تارة في عيون الحبيبة صنعاء، وهو يغازل أحجارها ونوافذ أبراجها، جالسا بين أوراق تاريخها، يعشق المفردات المضيئة واللحظات المضيئة، يبكي إذا انكسرت ويغني إذا انتصرت. إنه طفلها وقصيدتها المورقة. الآن لا أحد، كفن أبيض ومستكين، رحلة باكية وحزينة، حكاية معمدة بالوجع الأبدي، ورحلة لم تهن، لم تتعبها الدمعات المرسومة على أنين المقابر، لم تخرج من عين الروح المصلوبة بطعنته القديمة. راجلون على موتك الذي لم تمت به، مأخوذون بسكينة المجد الذي أسكنته أمة وشعبا. هذه رحلتك أيها الضياء المسروق من وجع اللحظة، هذه خطاك النقية المتجلية خالدة في وجه بلادك، هذه كلماتك الصادقة الزاهية محفورة في وجدان أمتك، هذه لغتك التي لم تنسى، لم تغتلها الأيادي الرخيصة، باقية على محراب شعبك. وهذه بحتك، هوية الماضي ونور الحاضر وفجرنا الباسم في غد قريب. تكون أنت أغنيته وصوته وشعره وقصائده.